إذا ما الدهر جر على أناس حوادثه أناخ بآخرين، فقل للشامتين بنا أفيقوا سيلقى الشامتون كما لقينا. قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: والله لو أن أحدا عير رجلا رضع من كلبة لرضعه من هذه الكلبة. والله لو أن أحدا عير رجلا رضع من كلبة لرضعه من هذه الكلبة. وجاء عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال: والله لو عيرت امرأة حبلى لخشيت أن أحمل. وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم قوله: لا تظهر الشماتة لأخيك فيرحمه الله ويبتليك. وقال الحسن البصري رحمه الله: من عير أخاه بذنب لم يمت حتى يعمله. من عير أخاه بذنب لم يمت حتى يعمله. وقال ابن القيم رحمه الله: من ضحك من الناس ضحك منه، ومن عير أخاه بعمل ابتلي به ولا بد. ومن عير أخاه بعمل ابتلي به ولا بد. وقال إسماعيل الهروي رحمه الله: أي عيب عيرت به أخاك فهو صائر إليك. وقال الحسن البصري رحمه الله: أدركت أقواما لم تكن لهم عيوب فتكلموا في عيوب الناس فأحدث الله لهم عيوبا، وأدركت أقواما كانت لهم عيوب فسكتوا عن عيوب الناس فستر الله عيوبهم. وقال إبراهيم النخعي رحمه الله: إني لأرى الشيء أكرهه فما يمنعني أن أتكلم به إلا مخافة أن أبتلى به. وجاء عن محمد بن سيرين رحمه الله أنه عير رجلا بالإفلاس فأفلس بعد 30 سنة. وجاء عن أحد السلف رحمه الله أنه قال: قد عبت شخصا قد ذهب بعض أسنانه فتناثرت أسناني. وقال ابن القيم رحمه الله: ما من عبد يعيب على أخيه ذنبا إلا وابتلي به. ما من عبد يعيب على أخيه ذنبا إلا وابتلي به. فإذا بلغك عن فلان سيئة فقل من كل قلبك: غفر الله لنا وله. فلا تشمتوا بالناس أيها الناس، لا تشمتوا بأهل البلايا، واحذروا أن تغتابوهم أو تسخروا منهم، فإن الدائرة تدور. فالذي عافاكم هو الذي ابتلاهم، وهو قادر على أن يبتليكم. وإذا رأيتم مبتلا بأي نوع من أنواع البلاء فقولوا ما وصاكم به النبي صلى الله عليه وسلم حتى يعافيكم الله. قال صلى الله عليه وسلم: من رأى مبتلا فقال: الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا، لم يصبه ذلك البلاء